من اسهل الاطباق اللي تنجم تحضرهم اسكالوب على كريم صوص شامبينيون باش نزيدوا معاهم شويه روز. البنة فيهم ما شاء الله نودكم ولا نشاهيكم. باش نستحقوا للمقادير اللي تشوفوا فيهم امام الشاشه شويه اسكالوب بلون دو بولي، شامبينيون، شويه كريم ليكيد وشويه كريم فريش بالطبيعه زبده وشويه فيح. وتو نشوفوا كل شيء ان شاء الله في فيديو كامل ومتكامل على قناتي في اليوتيوب سويت سندس. تو تلقاو الرابط نتاعو تحت الفيديو. بالطبيعة كان عندكم أي تساؤل أي استفسار خلوا لي في التعليقات بإذن الله نجاوب عليكم. أول مرحلة لهنا باش نشويو طرف الاسكالوب اللي عنا بعد ما ديجا فوحناه ونقعناه في الفحم نتاعو، ومن بعد باش نزيدو مرصوات الزبدة ونزيدو نقليو معاهم شوية الشامبينيون هذاك حتى لين يسيب ماء وهكا يعمل كي تختوخ هكا الصغرون هذاك راهو يجي بنين على الاخر. وتنجموا تعوضوا والا تزيدوا مع الشامبينيون شويه سبناخ زاد كيف يفوح. المقادير معناها بدقه ومفصله والشرح اكثر مفصل تلقاوه الكل في اليوتيوب. نزيدوا لهنا الكريم فريش مع شامبينيون بالطريقه هذيك ونزيدوا كملوا عليها الكريم ليكيد. مهم جدا انكم ما تبالغوش في تطيب الشامبينيون على خاطر راهو ما فيهوش روح وفي ساعه يطيب. نفوحوا توا الصوص نتاعنا شويه كليل شويه ملح ورشه دوب الليش نواد موسكات خاطر راهي تفوح على الاخر وتفرق في الحاجات هذه اللي يبدو ما فيهاش طماطم. نرجعوا توا الاسكالوب نتاعنا اللي ديجا شويناه في نفس المقله ونحركوه مع بعضه باش الكل ياخذ يمتزجوا معناها النكهات مع بعضهم ويجينا صوص على كريم ياسر بلينا ياسر بنينه بالحق. وتنجموا حتى تزيدوها السبناخ زاد راهو تهزها الليفل اخر. بالطبيعه رد بالكم من الملح لهنا اخر مرحله نزيدوها جبن راهو الملح. رد بالكم اذا كان تزيدوا سبناخ يبدا مالح كان باش تحطوا برشا ملح مع الكريم ساعات تبدا الكريم مالحه دونك فات اتونسيون الموضوع الملح هذايا مهم جدا. طيبنا لهنا الروز كما قلت لكم الفيديو كامل تلقاوه على اليوتيوب وباش نزينوا الصحن نتاعنا وتاكلوا صحه وبشفاء.